بلدي عاد كويس، 8 ب9 بده يكون طير بلدي، هاد يجي كل الالوان. اسمه الطير هذا؟ اقطف اسود. ايوه، احكي لنا عنه زكاتك شو. إيه، في منه. هذا الطير مسود اصفر، شايفه بلدي عاد كويس، 8 ب9 بده يكون صفر، عين بيضة، شايفه طير ما شاء الله. كان ما لازم يكون دقم بيضة له هون، بس هذا عزر الحيوان. ما شاء الله. هذا الطير منين؟ هذا طير بلدي، بذرة بلدية، مسود اصفر، بيجي احمر، بيجي ازرق، بيجي اسود، بيجي عدة الوان له. خلي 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 هذا الطير. حط جالسين صوره. خليك خليك خليك. طير بلدي هذا يجي كل الالوان. انا له الطير اللي يدور صالح. كبيرة. نحن منين اخوي؟ الله الله وين؟ بسوق الأحد بحلب. هذا ايش الطير؟ ايش اسمه الطير هذا؟ اقطف اسود. ايوه، احكي لنا عنه زكاتك شو. إيه، في منه 4 انواع. أيوة. اسود واصفر واحمر وازرق. ايوه. ايه بيجي اعداد 9 ب10. ايوه. ايه ذيل ابيض، فجة وعين بيضة، هيك مواصفاته. جناحه عديدة، عديدة هذا 9 ب10. طالع هيك مميزة. بيجي 4 ألوان هذا. بيجي 4 ألوان، أصفر وأزرق وأحمر وأسود، والحم موجود هذا أسود بيجي. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. طير اسمه أرفلي بدنب، ملتشك بغرة. هذا طير بذرة حلبية، في له أسود، في له أزرق، في له أحمر، في له أصفر، 4 أشكال هدول. في أفضل منه ولا لا؟ هذا بالنسبة للأرافلي بدناب أفضل الشيء الأحمر والأصفر، بعدين يجيك الأزرق، بعدين يجيك الأسود. تفرج، هذا هيك ذنبه نظامي، عارفين شلون؟ ذنبه نظامي، سمبوسكة وذنب وكل شيء. بيجي منه عاطل، ذنبه ابيض من تحت، هذاك عاطل، اللي بده يربي يربي مثل هالطير هذا. هات لنشوف ايش في عندنا غيره. هات لنشوف. هات لك واحد من عجمي عجمي عجمي. احكي عن قرقاطي. وهذا الطير قرقاطي، هذا قرقاطي بقولوا درجزلي، عارفين شلون؟ كمان من احسن انواع الحمام بحلب، وكل حماماتي بريد يربي منه. نعم. هذا كم نوع؟ هذا في من في منه كمان، هذا بلديه. هذا في منه 3 4 الوان كمان، اسود وازرق وابيض واسود. نعم. 4 الوان في منه، بس بالنسبة للالوان هذا احسن لون فيهم. نعم. يعني بذرة بلديه هيك. نعم. مو اجنبي. لا. ايوه. تفرج على الوجه. اللهم صل، اللهم صل على النبي. حسب البني ادم اللي بده يشتريه، هذا هوا وريش، ممكن يكون حقه 100,000 يشتروه 200 ب 300,000، حسب البني ادم اللي بده يهواه. نعم. هاتوا لنشوف، اعطونا غير واحد كمان يكون كويس. تعالوا لكم الجمال، تعال تعال تعال. هذا طير عجمي مشخط، هذا طير عجمي مشخط، كمان في منه شيء حوالي 5 الوان، في ازرق، في اصفر، في ازرق، اسود، في منه اشكال الوان يعني. وهلا المرغوب بحلب العالم كلها تعب تربي هيك شيء من هالمشيخيط هدول. هدول بزرم مبندقينا هون عنا من زواجل. ايوه مهجن تهجين يعني. قلنا له. وهذا يا عمي الاسود دنب بوردي، في منه صاده بلا وردة وفي منه بوردة كمان. هذا بنقاص بدنبه وبنقاص بمزبله وبنقاص بوقفته. في منه ثلاث اربع اشكال. ايه وتشو تفرج، اللهم صل على النبي. شايفه ما احلى؟ تقول عم بتضحك، سبحان الخالق. في منه اربع الوان، اصفر واحمر وازرق، عارفين شلون؟ واصفر، هدول كلهم موجودين الاربع اشكال، اصفر واحمر وازرق واسود. كمان من طيور من بذر السورية، عارفين شلون الكويسة. وهذا مثله بس لونه اصفر، هذا نفس البذرة بس هذا اصفر هذا اسود. ويعطيكم العافية. الله يعافيك. عم ليش يكون مربى الحمام سيء؟ يربي الحمام، المربي الحمام السيء اللي بتحيرش جيرانه واللي بيطلع منه كلام ما هو كويس. وانا بنصح كل بني ادم بده يربي حمام لازم يكون زلمة محترم، ويكون مثل ما بقولوا مثل لهالعباد اللي ما هي كويسة. لاني الحمام خلق للملوك، خلق للاغوات، ما خلق عدم المؤاخذة كل واحد حيشاكل منا جربان ببرك بربي حمام وبتحيرش جاره هاد وهاد وهاد. يعطيك العافية. ميت السلامة. الله يوفقك. ميت السلامة. اهلين.